ايه الاخبار؟ يا رب نكون بخير. اليومين دول مش زمن شهادات خالص. يعني معاك ماجستير حطه في الدرج اركنه. يعني ايه ماجستير؟ يعني ايه دكتوراه؟ يعني ايه اصلا متعلم؟ الزمن بتاع اليومين دول بتاع زمن السوشيال ميديا ورواد السوشيال ميديا وكل اللي شغالين في السوشيال ميديا. فقال لك ايه؟ قال لك حلها انك تقبض بالدولار. واحد قاعد يفكر يمين وشمال، ما هو ما فيش حل غير السوشيال ميديا فعلا، هم اللي بيقبضوا بالدولار. قلنا نفتح قناه، ما عندناش مشكله عادي، احنا كده كده مؤدبين ومحترمين وبنقدم محتوى يعني ما فيهوش اي استفزاز، يعني الدنيا جميله ولطيفه وزي الفل. ايه بقى؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. جوجل تبعت يا جماعه بعد كده الحساب بالجنيه المصري. قولوا المصحف يعني عملتوها امتى دي؟ يعني ليه يعني اي نعم الجنيه بتاعنا حلو زي الفل، بس يعني ليه ما احنا هناخد الدولار ونحوله جنيه. قال لك لا، انت هتقبض بالجنيه المصري. جبنا جبت ظرافها والله. يعني طب استنوا يا جماعه، استنوا، ده احنا لسه ما كملناش دولار واحد، احنا لسه ما عملناش يعني هقول لكم ايه؟ اقول ايه؟ بقالي سنه ولسه ما عملتش دولار واحد. فاللي هو ليه بدري كده؟ ليه؟ يعني ليه كنتوا استنيتوا شويه كنا عملنا حاجه زي اللي عملوا. حسبي الله ونعم الوكيل. انتوا يعني انا مش فاهمه الصراحه. المشكله ان هو يعني ماشي تمام، يعني موضوع ايه في جوجل واليوتيوب، يعني ربنا يستر بقى من التيك توك، مش عارفين ايه اللي هيحصل. انا يعني عامله 6 جنيه وربع، اتبعتولي، لا انا كان اتبعت لي 16 جنيه اللي هو الورد اللي بيتباع ده لما كنت بطلع لايفات في الاول. قعدت بقى كل ما حد يعمل حاجه اروح بعتله ورده، فاتفضل معايا تقريبا 6 جنيه وربع يعني. لسه ما كملتش دولار واحد يعني، فربنا يستر واعرف اعمل دولارات قبل ما التيك توك يفكر ان هو بقى يعملنا برضو بالجنيه المصري. ما حدش عارف يعني، ما هو تقريبا كده الظرافه بتيجي مره واحده يعني. حسبي الله ونعم الوكيل. مين اللي فكر في القرار ده؟ بتعملوا فينا كده ليه؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. منكم لله يا بعد.